سولوني علاش جيتي العمره، واش هذا الوقت هذه زعما غير جيتي ليها غير هكذاك، علاش، شنو المشكله، مالك علاء، علاش ما دعيتيش مع الطرف الثاني، علاش ما درتيش، علاش ما فعلتيش، علاش ما تركتيش. بزاف ديال التساؤلات. اقسم بالله ان اقول الحق ولا شيء غير الحق، وحق الله بالمراية الكعبه، وانا في هذه الدنيا هذه، في هذا البلد هذه، نقول حاجة وحده: حسبي الله ونعم الوكيل في اللي تقال لي واحد الكلام اللي ما قدرتش نصبر عليه وما قدرتش انني ندوزو عليها. نضت هذيك النهار بديك العصبية وكنهضر وخديت القرار ديالي بانني كانت النهايه، وعمرني ما غادي نرجع مع ديك السيده، حتى ما عرفت شنو يطرى ليا، واخا يبقى فيا عرق واحد، jamais في حياتي انني نقدر نرجع معاها. تخيلوا انها كتجرأ ولات كتصور الطليق ديالها باش زعما تفقسني وهي مازال ما طلقاتش مني. normalement هو مسكين مني طلقات منه وفقساتو بيا، وانا دابا كدير نفس الشيء. هنا اعلن طلاقي 100% ان شاء الله. نهار 18 في الشهر، نهار 18 في الشهر ان شاء الله غادي تكون الجلسة النهائيه، وان شاء الله غادي نعطيها الحقوق ديالي كاملين، الحقوق ديالها اللي طلبت مني. مع العلم الطلاق ديالها الاولاني دارت طلاق اتفاقي، انا لا، بغات تخرجها مني زعما. للمزيد تابعوا فيديوهات مجلة لالا العروسة الحصرية.